الجزء بيبدأ مع خطة وونغ في انهم يكشفوا تشي عشان هو بيكون في المركز بتاعه، وبيروح يشوف المخطط وبيحاول يوصل لحاجة هو مع دوك اصلا، واللي بيروح يتخفى وبيشوف مستودع ادوية علشان يوصلوا للمخدر اللي موجود وبيحاول ما يبانش، في حين ان القمصان بتكون في مكتبه اصلا وبتشوف الاوراق اللي موجودة هناك وبتحاول توصل لعينة الحمض النووي. ومن هنا وونغ بيكون بيدور هو ودوك على اي حاجة يعرفوا يوصلوا ليها. فهنا وونغ بيوصل للمختبر ده ولغرفة الانعاش كمان، ودوك بيدخل بالفعل لأوضة تانية وبيفضل وونغ يشوف وبيستغرب من كل حاجة موجودة ومن العينات اللي بياخد منها وبيراسل دوك، في حين ان وونغ بيكون هيشوف القمصان وهي متخفية، بس مساعدته بتجيب له عينة دم القمصان واللي بيتصدم عشان بيقارنها باللي كانت معاه وبيلاقي انها مختلفة ومش عارف هي مين بالظبط او ايه هويتها، وهي بتكون مرعوبة بس بيجري على طول وبتشكر ربنا انه ما شافهاش. فدوك بيكون في مخزن الادوية وبيحاول يلاقي حاجة بس مش بيعرف اصلا، وبيروح يتخفى عشان في ناس كتيرة، بس بيلاقي فناتيل وبيصورها وبيجري على طول وبيكون متخفي من اي حد يشوفه، ولما بيكون يخرج القمصان بتشوفه وبيتحبس، وكل لما يحاول الخروج مش بيعرف، وعلشان كده القمصان بتروح ورا البنت وبتجري على طول وبتضربها وبتخرج، وعلشان كده بتبلغ الامن وبيروحوا لوونغ وبيهربوا هما التلاته على طول. فبيروح يعرفوا باللي شافوه وكل واحد بيكون واخد حاجه عشان يحللوها، بس القمصان بتكون مش عايز تعرفهم ليه اخد عينه دم ليها ولا يكون ده بسبب خالتها وايه علاقته بيها، وبتفكر في ده كتير اصلا. فبتمشي وبتروح لاوك اللي بيطلبها انها ما عادش بتيجي من وقت التعيين، وبتعرفها في ان تشي اخد اجازه وبتستغرب انها بقى بتهتم بيه، وبتفكر في ان بينهم حاجه بس بتنكر، وبتمشي وهي مش عارفه ايه اللي بيحصل. فبيمشوا مستغربين ان ليتش بيبيع المخدرات بما انه غني اصلا، واللمسان بتعرفه في انه اخد اجازه واكيد هو بيخطط لمصيبه وبيحس ان في حاجه قلقها اصلا وبيستغرب جدا. فهنا تشي بيلاقي ان في حاجه متاخده منه وبيتابع في ان اللمسان كانت موجوده وعاوز يوقف تطفلها ده. فبتروح وينغ بتلاقي انها سرحانه وبتفكر في ان ده بسبب وينغ، بس بتلاقي انها مش شايفاها خالص وبتفكر في انها كده عشان البوسه، بس بتنكر على طول وبتقول انها ما كانتش في وعيها وهي بتعمل ده، وبتلومها انها اتصرفت كده عشان نجاح المواقف ده مش كبير وناويه تساعدها. فبيعدي اليوم وين بيجيب لها القهوه كالعاده وبتعرفه انها صحت بدري ومش عايزه تشرب علشان بقت بتعاني من الارق حاليا، وده عشان هي بتسهر بتدور على القطه، وعلشان كده بيقرر يساعدها على طول وبتلاقي في ان الكل بيدور عليها. وون نشر ده وينغ بتستغرب جدا وبتراسل لمصان وبتلاقي في ان في اشخاص كتيره بيدوروا عليها، وفي شخص بيبعت ليه صوره القطه شبهها وبيقرر يروح يشوفوها على طول. فبتكون مش عايزاه ينزل معاها قدام اي شخص وناويه ترد ليه معروفه لولا القطه دي اصلا، وبتروح للبنت دي واللي بتكون عايز تقابل وون وبتعرف انها ما شافتش القطه دي وكانت عايزه تقابل وون على طول، بس بتروح تديها المال مقابل رحلتها وبتمشي على طول، وده بيضايق لمسان جدا. فبيعدي الوقت وبتكون مجين بتتجاهل وونغ وينغ بتتكلم معاها انها لازم تقرب منه وتساله هو معجب بيها فعلا، خصوصا انه بيغير عليها، وبتقرر انها تقابله وبتشوفه صدفه وده علشان تكلمه بخصوص مجين، وبتروح معاه وبتقرر تخليه يقعد، وفجاه هي بترن عليها وبتكون معاها شاب ومش هتيجي النهارده، وده اللي بيسمعه وونغ اصلا وبيتصدم كتير، وبتتكلم معاه انها مع صاحبها وبيكون خايف عليها وازاي مش تمنحها وعايزه توقعه في الكلام اذا كان معجب بيها ولا لا، وبيكون بيغير عليها فعلا وبتقرر تكلمه. فبيروح مش بيعرف ينام خالص عشان مجين مع شخص تاني وقلقان عليها ومستغرب انها ازاي حاولت تبوسه ومع شخص تاني، وبيكون عاوز يعرف مكانها ومش عارف ليه بيهتم بيها بشكل كبير كده، وبيتمسك شويه وبيتمرن عشان ينسى بس مش بيقدر، وبيقرر يرن عليها على طول، وبالفعل هي بتكون بتدور على القطه اصلا وفونا مع وون اللي بيتضايق لما بيرن عليها، وبيقرر يرن عليه وبيتصدم لما بيسمع صوت وون وبيعرف انها معاه حاليا وفي العمل، وبيكون مش عاوز يرن عليها خالص وبيقفل في وشه وبيشوف انها مع وون، ومن هنا بيفتكر وقت ما كانت في حضنه اصلا وبيفتكر كل اللحظات اللي كانت هتجاوب فيها لو وون معجب بيها، وبيكون متضايق وبيشرب كتير عشان ما يركزش في حاجه. فبيعدي الوقت وبيوصلها وبيشكرها على اللي عملته، ومن الواضح ان وون هيقف في حبها اصلا وكان متابعها، وبتقرر تديها مالها تاني وبتعرفها وبتشكرها انها معجبين وون وتفضل تدعمه، وده بيكون مأثر فيه جدا وفرحان بها كتير، وحقيقي شكله بيكون واقع في حبها، في حين ان وونغ بيكون مستناه لوقت كبير ومش عاوز يرن عليها. فدوك بيروح لزميله وبيحاول يعرف منه معلومات اكتر، وبيروح يعرف وونغ ان المكان اللي المخدرات اتدفنت فيه بعيده وكبيره ومش هيعرفوا يكتشفوها اصلا، وبيقرروا يروحوا يجيبوا الشخص المسجون عشان يديله فرصه لو ساعدهم عشان هو كده هيقضي وقت اكبر في السجن، وبيوري له في انه كان بيبيع المخدرات للاولاد الصغيرين وعاوز يعرف مكان البضاعه بس بينكر، وبيبدا يهدده طول المده بتاعته وعلشان
علشان كده بيبدأ يقول له انهم دفنوها في جبل أولسان عند الخيمة اللي فيها اشجار كتيرة، وناوي يساعده ويخفف حكمه. وبيعرفوا ان الاشخاص دول مش قاصرين ولا حاجة، وبيخليه يتصدم اكتر علشان ما يثقش فيه خالص. فبيروح للجبل وبيكون المكان بعيد ومش عاوز يمشي بعربيته، وبيقرر يتصل بالقمصان اللي بتيجي وبتعرفهم في انها طلعت على الجبل، وبيتصدموا في انها عملت كده. ودوك بيرفض يعمل داشن رجله وبيخلي وونغ هو اللي يروح معاه على طول، وبيلاقي في انها طلعت وشايف انه مش هيعرف يعمل ده. فبيعدي الوقت وبيطلع وهو تعبان كتير وبيتأسف لها اللي عملوا فيها وعاوز انهم يرتاحوا، ومش فاهم هي بتاخد منشطات ايه خلاها كده. فبيروح يرتاح بعد اللي حصل له ده، بس بيجيله راجل وبيخاف منه كتير وبتكون قمصان عارفاه، وده علشان يساعدهم عشان هو عايش هنا من وقت طويل. وبيروح المكان ده اللي اتدفن فيه المخدرات، وبيقرر انهم يحفروا عشان يجيبوا المخدرات دي اصلا. وبالفعل كل واحد بيبدأ بالحفر، بس ان القمصان بتنجح في العثور عليها وبتروح تسيبه وتخلع قبل الشمس، وبتسيب وونغ يروح لوحده. ولما بينزل بيكون تعبان كتير، ودوك مستنيه وبيسيبه تعبان من اللي حصل ده. فبيعدي اليوم وبيروح يحققه في كل اللي حصل والتقارير اللي موجودة، بس دوك بيشوف مقابلة وون وانه شايف ان العمر مجرد رقم، وبيحب الستات الكبير عادي وبيتخانق معاه وبيكون بيتخيل نفسه وقاعد متضايق. وونغ بيشوفه بيلاقي انه ناشر بيدور على القطة، وفجأة بيجي اللمسان وبيتصدموا منهم اصلا، وبيكون جايب لها هدايا مختلفة عشان صحتها بما انها كبيرة. ودوك بيلاحظ علاقتهم ببعض وبيعرفها بان وونغ اتصل بيها وكان عاوز يكلمها، بس بتنكر ان ده مش مهم. وده بيفرح وون جدا وبيرقص، ودوك بيشوف ده بيروح وبيكون عاوز يكلمه وبيزعق، فبيروح يشرب معاه وبيكون مصر على انه يكلمه، وبيقول له ان علاقة شاب بست كبيرة غلط واللي اختار لمسان اصلا، وبيزعق وبيشرب كتير وكل ده وبيسكر. والكل بيشوف وون وبيغمى على طول وبيحاول يفوقه. فونغ بيشوف الاخبار وان دوك بيتخانق مع وون وبيحاول يفوقه اصلا لغايه ما بينام، وبيحاول يفتح فون وبيرن على وونغ يجي ياخده، وبيصدم من اللي حصل. وونغ بيلومه كمان بس بيقرر ياخده ويساعده اصلا، وبيمشي وسط المعجبين الكتار لوون وبيقرر يركب معاه بدل المشاكل. فبيروح يساله عن علاقته بميجين عشان عاوز يتاكد، وبيستغربوا من بعض علشان خايف لا يكون حبيبها، وده بيعصب وونغ اصلا. فبيروح وبيفتكر كلام وون انه مش عاوز يفرق بين حبيبين، وكل واحد فيهم بيفكر في التاني والحاجات اللي كانت بينهم اصلا، وكل واحد بيفكر في التاني كتير وشكلهم بيكراشوا على بعض من زمان. والوقت اللي بيرن عليها بتقفل فونها هي. فبيعدي اليوم ودوك بيفوق بيروحوا العمل وبيلاقوا ان المخدرات هي نفسها اللي لقاها في مشفى تشي. فهنا ميجين بتتقابل مع وونغ هو مستنيها وبيطمن عليها ومش عارف هي بتخبى اسرار عنه ليه، بس بتواجهه في ان بلاش يستجوبها حاليا. وبيعرفها في ان يونغ قالت له ان ميجين كانت سكرانه وعملت كده، وبتتكلم معاه في انه غريب وبيعملها باسلوب اغرب، وبتقول انها عارفه شعوره وبتمشي وبتسيبه على طول وهو لسه مش عارف حاجه ولا هي كمان ومش فاهمه ايه اللي حصل خالص. فانا بيجي لها وون وعايزه تتقال من مكتب النيابه وهو يدفع لها المال، بس بتتضايق وبتفكر في انه بيشفق عليها. فبيعرفها في انه مش عايزه تتاذى علشان هو معجب ودي اول مره ليه وده معاها هي. بس وونغ بيجي وبيشوفهم، بس ميجين بتتصدم لما بيعترف بحبه ليها وكمان وونغ. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا الجزء الجاي. حلوين، سلام.